صحراء قاحلة زي ما انتم شايفين، ما فيها غير أحجار، بس في الشجرة هذه سبحان الله خضراء بعدين ما هي ناشفة ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. ما شاء الله يا اخوان ضخمة. اللهم صل على سيدنا محمد. هذه هي شجرة الرسول. هاك يوسف يوسف تعال ركان تعال امسك الكاميرا. صدق فيه عصفور؟ تو سمعت صوت. اللهم صل على سيدنا محمد. شجرة فوق 1400 سنة. اخوان براد تحتيها مو طبيعي ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. صلوا على النبي يا اخوان.